الرسالة الثامنة. في بحار المآسي أرفع جبهة نازفة بصمت نحوك، وأتأمل ما خلفته الدموع على خدك من لوحات الألم. أتأملك طويلا وأتيه بصمت خائب، أستعيد أحلامي التي فقدتها معك. أجد نفسي قد ابتعدت بتخيلاتي، فأشد أصابع يدك، أضم رفات قلبي من خلال وقوفي الأخير معك. أعرف أنك راحلة، كم ستحتمل ذاكرتي من أعباء تذكرك، وكم سأحتمل بعد حياة مليئة بالحسرة الصامتة. أتأمل الطبيعة في الربيع، أتذكر وجودك ورائحتك أصبحت امتدادا للطبيعة. اختلطت روائحك بالزهور، أصبح لعبير الزيزفون المبلل بالمطر نكهة أنفاسك المتعبة، حتى أن الشلال أراه اتخذ من عينيك مصبا له. وأمام البحر أراك ملتحفة أمواجه كفراش، أصبح البحر الأزرق سريرك، وغدت الأقاحي والوديان شيئا منك ومني. فكيف سأهرب من حبك؟ فهو الأرض والسماء والتراب والماء، ترمقني عيناك خارج كل المتاهات، تلاحقني أضواء ابتسامتك في كل الأمكنة النيرة والمعتمة البعيدة والقريبة. تخرجني من قاع الأسى والأنين لحلقة أخرى من حلقات الحرية والتأمل. أستجمع كل تنهدات النجوم من أجلك، أحلق في تفاصيل الخطوط الزرقاء التي يرسمها فستانك في الأفق الداكن. وبينما أتأمل مفترقات السماء أشعر برغبة في الغناء. كم أعشق تساقط المطر الآن، جرحي غزير مثل تساقطه الشهي. أدق أجراس السفر والترقب، أحزم ما أستطيع من خواطر وأحاسيس ودموع. أسير لوحدي متذكرا كل مواقف التعب. أبإمكاني صنع وطن للحب خارج سلطة الزمن وظواهر الجو والتقلبات التي تعصف بالأمزجة البشرية، لأن من يشعر بحياته عليه أن يستمر دون أن يرضخ لمجرد تساؤل. فالحزن دائما نقطة ارتكازنا رغم اختلاف الأجواء وغنى التجارب وتفاوت الفكر. نتأرجح في واقع قسري ونضمحل حين نحاصر الحب
بسخافة الارتباط، فمن بحيرة الحزن التي لم تجف مياهها نتنفس الأجواء المنيرة في داخلنا الذي لم يهترئ بفضل الحب. تتدفق أنهار أحلامي وأحزاني صوبك، كلما يتساقط المطر ألم آهات الأفق وزنابق المريضة أنثرها حول ابتسامتك ساعة المشوار الهادئ. أتأمل عمق الزمن في نظراتك التي لا تفصح عن شيء، ضفائرك الكستنائية، أقلام شفاهك، محفظتك، مرآتك الصغيرة. أستجمع كل تنهدات النجوم من أجلك، مرآتك الصغيرة تتموضع في زاوية ما من هذه النافذة التي تمد ضوءها من بعيد لنافذتي. حاجتنا للأمان والهدوء لا حد لها في زمن القلق. اقتحمي علي أبواب الخيال، أوصدي عني منافذ العتمة الحمقاء، جرديني من أحزاني المعتادة، اقتحمي علي الذكرى وأبوابها الملعونة، تلك التي نسجتها لي الأيام، لا أريدها أن تبقى حائلا بيني وبينك. اقتحمي علي مطارات السفر، دنسي الحقائب، ارميها بعيدا، خبئيني بعيدا عن مرافئ السفن وأماكن الحرب، بود امتلاك البحر، بلمسة حب، بمصافحة يد، بقبلة من ثغر. خذي من حنجرتي المتعبة كل ما بقي لي من صوت، وخذي من قلبي الشجن، وخذي من قلبي النبض. ستظلين مرآة المطر الذي يعكس لي الشمس الغاربة على الأفق الشاحب. لي بين السماء بضع غيمات وكلمات، ولي على الدروب قوافل أحزان لا تعد. لست من الذين يتباكون لحظة الغروب، فلا سبيل لعودة الطيور لمنفاها القديم. فقد سقطت كل أقنعات الخريف، فقد سقطت كل أقنعة الخريف. بات الحب أكثر سعة من منظر حزن ألفناه، فهو لا يمثل إلا انطوائية الإنسان، سعيه أن يقولب الجماليات وفقا لمعيارية المزاج وسوداويته. اختفت مواعيد لقائنا المقررة تحت وريقات الخريف الصفراء، حيث أن رسائلي مصادرة إزاء استبداد الخريف وجوعه للكآبة، لكنه عاجز بالفعل عن إخماده لثورة عطرك. حبنا مثار تصميم الطيور المهاجرة في كسر قيودها والعودة من منفاها إلى أعشاشها. حبنا تمثيل لإرادة البلابل في صنع حريتها داخل أقفاصها. لست التي تغربين كالشمس وتغادرين من ضفة الليل كالقمر،
ولست الخالية من العطر كشقائق النعمان، بل في ذراعيك ما يكفي ليكون الربيع خالدا حاضنا للبرد والدفء معا. لم أفكر أن ألتقط صورا لك، فلم أتصور في ذاتي أن تكوني يوما ما صورة جامدة معلقة في الجدار بلا حراك. فيكفني أنني كلما طلبت من إحدى الغيمات أن تريني إياك خرجت من حضنها إلي، أو كلما ناديت النجوم لترقص في عينيك فعلت ذلك دون تأخر. حبيبتي، لا تدمعي لأجلي لتتذكري أية ابتسامة بيننا، أية ضحكة، وإن لم تكن بيننا تلك البسمة سوى لحظات، وإن لم تكن بيننا سوى الدموع والآهات. هذه الحياة محض أوجاع وعقوبات. أيتها العصافير، فكري هذه المرة بالرجوع إلي. سأروي من خلال رسائلي وحروفي لك قضية التشرد في مدائن الصخب التي تجتاحنا اكتئابا. أعيد ترميم صرح الحب الذي ما يلبث أن يتداعى زمنا بعد زمن. أشكو لهذه الكلمات اغترابي، وأكتفي بتمزيق دموعي والاغتسال بملوحتها، وأضع ذاتي أمامك كي تنتشي ألما، فبعد كل الحب لا خيار سوى الألم. ريبر هابون، 22 تشرين الثاني 2006.